العيون بتاعه البوتاجاز زي ما انتم شايفين. وبعد كده هبتدي بقى ادعك البوتاجاز بكل سهولة، على الرغم ان هو كان متبهدل وكان محتاج ان هو يتنضف كويس، على الرغم ان هو ما خدش معايا وقت خالص. لان زي ما قلت لكم، طول ما ايديكي في الحاجة، مش الحاجة مش هتغلبك، يعني مش هتاخد معاكي وقت ومجهود كبير. ومادام كده كده الحاجة يا بنات احنا هنعملها، يعني الحاجة انتي هتعمليها، مفيش حد غيرك هيعمل حاجتك. فخلاص خلي ايدينا في الحاجة باستمرار، خلي ايدينا في البوتاجاز باستمرار، خلي ايدينا في الشفاط باستمرار، خلي ايدينا في اي حاجة في المطبخ ممكن ان هي ترهقنا باستمرار، مش هنحس باي ارهاق او تعب فيها. بعد ما غسلت البوتاجاز كويس جدا، بدأت بقى اعمل الشفاط برضو. زي ما انتوا عارفين، انا عندي الشفاط البلت ان اللي هو فوق البوتاجاز، وكمان الشفاط اللي فوق في الحيطه، عملته معاكم قبل كده كذا مره، ومش بغيب عليه. ممكن بعملها دوريه كده ليه كل شهر، عشان